إبراهيم انظر إلى عزة هذا الرجل المسلم. الله عز وجل أخبر عنه إن إبراهيم كان كان إمام يقتدى به، كان لحاله. ما قال والله بعض الشباب الآن يلتزم يروح يسافر يقول والله أنا لوحدي ما عندي أحد. اسمع إبراهيم نبي الله خليل الرحمن، إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. ما معنى قانتا لله؟ مداوم على الطاعة. كثير من الشباب الآن يسمع هذه الكلمة شهرين 3 شهور تايب، وبعدين نسأل الله العافية والسلام يرجع أخس من أول. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه. ماذا حصل عندما عمل هذه الأعمال؟ اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. هذا إبراهيم الله طلب منه طلب، إذ قال له ربه أسلم. إيش الجواب؟ قال أسلمت لرب العالمين. انظر ماذا فعل إبراهيم، إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بل لم يتوقف الأمر إلى هذه القصة أن إبراهيم وصى أبناؤه، بل حتى يعقوب عند الموت جمع أبناؤه. تعرف من أبناء يعقوب مين؟ يوسف عليه السلام نبي الله جاء واستمع إلى وصية يعقوب. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. والله عشان كذا الله عز وجل يقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والله أنا ما أضمن عمري أني يمكن أموت على الكفر، لا والعياذ بالله. نايف الصحفي ما يضمن. من أجل ذلك اسأل الله الموت على الإسلام. يوسف عليه السلام ماذا قال؟ توفني مسلما. هو نبي. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. الله عز وجل يقول ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. نبغى شعارنا يكون مثل شعار هذه السماء والأرض، أتينا طائعين. الله أكبر. أتينا طائعين
نبغى شعارك مثل شعار السماء والأرض. ولو عندك ذنوب، ولو عندك سيئات، ولو عندك معاصي، والله بمجرد ما تقول بينك وبين الله عز وجل أتينا طائعين، أتينا طائعين. قسم بالله شعار، وربي شعار عظيم إنك تقول من هذه الليلة أتينا طائعين. يا أخي السماوات والأراضين أضخم وأكبر مني ومنك بتريليونات. إيش تريليونات؟ ما لها أصلا عدد، كمان أكبر منا وأضخم منا. تقول هذه الجملة لما عرفت من هو الله. سماوات عظيمة وأراضين ما لها حصر ولا عد، تقول أتينا وإحنا اللي الله خلقنا من نطفة نتكبر على أوامر الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت جبريل عندما صعد النبي صلى الله عليه وسلم عند الله عز وجل عند سدرة المنتهى، ورأى جبريل يقول: رأيت جبريل مثل الحلس البالي من خشية الله. يعني ايش الحلس البالي يا شيخ نايف؟ عصفور على مويه قاعد يرتجف كذا من شدة البلل والبرد. جبريل لما وصل عرج به وصل إلى مكان يسمع صريف الأقلام، يقول الرسول: رأيته كأنه حلس بالي من شدة خوفه وتعظيمه لمن؟ لله. الله أكبر. يا إخواني، نريد شعارنا أتينا طائعين. طيب واحد أعلنها إنه من اليوم مقبل على الله بالطاعة، وقال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. هذا اللي يعلنها لله عز وجل هذا يذهب إلى الله. طيب النتيجة، الثمرة؟ إلا من تاب، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله، فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أنا عندي سبب. يا شيخ نايف، تدري ليش ارتاحوا؟ تدري ليش ارتاحوا؟ لأنه أصلا فض نفسه بمجرد من أول ما جاء الإعلان، فض نفسه، فرغ جدوله، قال هذه الجلسة أنا حاضرها. فطبق الشعار اللي انت اعلنت عنه في المحاضرة، طبقه قبل ما يسمع، وطبقه مو بلسانه، طبق بأقواله. أتينا طائعين. والله لما نطبق هذا الشعار في حياتك أقسم بالله تبدأ تشعر بهذه الراحة النفسية اللي انت سمعتها. أزيدك يا شيخ نايف، الله عز وجل الباري سبحانه يقول في سورة النساء: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. الله يقول لكان خيرا لهم، الله لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. نحن نتكلم هذا الكلام لأنه واحد من الشباب حكاني يقول لي رحت ملعب الجوهرة واللاعب الفلاني ضيع هجمة كورة، الله المستعان، كورة. يقول وانا قاعد في المدرجات يقول اقسم بالله لما نضيع اللاعب الهجمة يقول عدد ما سمعت من الناس اللي في الملعب سب الدين والله ما احصي. هذا يقول يلعن دينك، وهذا يقول يلعن دينك، وذاك يقول يلعن دينك. يقول ماني قادر، يقول قررت من تلك اللحظة اني ما احضر الملعب. هذا اللي اقدر اسويه، ما اقدر انكر على فلان وانكر على فلان. يا فلان ترى ضيعت اسلامك، ترى انت سبيت الدين، ترى ربما تخرج من الدين بسبب هذه الكلمة. يلعن دينك، مصيبة عظمى، ناس تموت من أجل الدين وهذا يخرج من الدين. والدين عند الله إن الدين عند الله الإسلام. الله عز وجل يقول ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. يعني هو لما يقول اللي عن دينك هو يسب ايش؟ يسب وش الدين؟ يسب الإسلام. عشان ايش؟ عشان كورة. وبعض الشباب ايش يقول كلمة يا أخي، كلمة والله ما من قلبي. ما في شيء حبيبي من قلبك ولا مو من قلبك، ما هذا الكلام لا تعتذر به. كبرت كلمة تخرج من أفواههم، لا تقول من قلبي مو من قلبي. لما جاء معاذ بن جبل يقول يا رسول الله أو محاسبون على ما نقول، الكلام اللي نطلع من ألسنتنا الله بيحاسبنا عليه. قال يا معاذ ثقلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس على مناخرهم في النار إلا حصائد ألسنتهم؟ الناس ما يدخلون النار إلا بسبب ألسنتهم، إلا بسبب الكلام ذا اللي يقولونه. الرسول صلى الله عليه وسلم قال رب كلمة لا تلقي لها بال، يعني في المدرجات انت ما انت شايل هم ولا انت ما انت عامل له حساب. رب كلمة لا تلقي لها بال تهوي بك في نار جهنم 70 خريفا. انا اسألكم سؤال، لو جانا الآن نصراني ولا يهودي ولا بوذي ولا مجوسي وجاء وقف على المسرح قال أنتم مسلمين، قلنا له نعم، قال والله أنا قاعد أسمع المحاضرة حقتكم وأسمع القرآن كلام الله تأثر قلبي وحبيت الإسلام وأبغى أدخل في الإسلام، إيش نقول له؟ إيش نقول له؟ إيش نقول له؟ ذحين بندخله في الإسلام، إيش نسوي معاه؟ نروح نذبح له ذبيحة ولا نروح ناخذه بحج ولا عمرة؟ ايش نقول له عشان يدخل في الإسلام؟ شهادة صح؟ قل يعني ايش؟ كلمة واحدة يقولها، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. كلمة واحدة يقولها وهو له 30 40 50 سنة كافر. كلمة واحدة يقولها بلسانه يصبح ايش؟ مسلم. كلمة واحدة دخلته في الإسلام وكلمة واحدة قد تخرجك من الإسلام.